بقى في حياتك. بقى في حياتك. بقى في حياتك. ما حدا عاتب عليك. اشكرك. بقى في حياتك. خاتمة الأحزان. مو شرط حبيبي، مو شرط. البقاء في حياة المرحوم. البقاء في حياتك. خاتمة الأحزاب. ان شاء الله بالاعتصامات الجايه. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. ظلوا لاقين ظلوا. عمو ورا الفاتحة أنا عد رايدك بموضوع. جيب ايدك للخياط انا عمو، تامرني. عمو الموضوع مو موضوع فلوس، رايدك بشغلة ثانية. تامرني عمو، جيب ايدك للخياط انا. عمو مو قصة مادية، عمك عنده وصية ولازم ينفذها. تامرني عمو، جيب ايدك للخياط انا. بس هو ما طرقان ولحد هاي اللحظه ما لقوا ليشته، يعني شلون قابل راح يجي من السمكه بنيه؟ عمو عمك كان حاس قلبه وكتب وصيته قبل ما يموت، سؤده علي. اي هو كان بومه الله يرحمه. شنو؟ يعني اقصد هو يعني هو عليه من وصى، هو عنده مشتمل صغير وبيه 9 ورثه، يعني اذا كل واحد توقع له نص كيلو بقلاوه زين. عمو انا ما اعرف، هو عنده وصيه ولازم نلتزم بيها. تامرني عمو، جيب ايدك للخياط والله. عمو شو قتلتني وانت حديقه؟ منين لك جيب اصلا؟ بابا احنا لازم نخلي المرحوم يرتاح بقبره. يعني شو اسوي انا عمو؟ قاعد ب suite بفندق بابل، غير هو نايم بقبره ومرتاح. وين نايم بقبره؟ سؤده علي. ليش لحد هسه بالمي ما حد لاقيها؟ ابني المرحوم وصى وقال بنته دره لازم تتزوج اول ما هو يموت. والله حقه يستعجل، يعني هو يا يشوفه بالشارع يقول له لو تموت بنتك ما تتزوج. ولذلك عمك وصى. هسه غير فضل الامير وليام شو وصى؟ شو وصى؟ قال انت راح تتزوج بنت دره. انا؟ اي. انت تعرف ايش سويت بيه؟ فتكت خياط ظهري كان مجبور بهاي الحكايه، وبعدين دره هي جريئه مفكره بالزواج والعائله والاسره. عمو شنو المشكله؟ عمو شنو المشكله؟ الله يخليك، احنا لحد الثالث متوسط نصيح لها محمود. عمو البنيه كل ما تكبر تحلى. عمو هاي وجهه نظر كاظم الساهر ما لك علاقه بها، احكي وجهه نظرك انت. عمو لا عاد سلمتك بيد الله. عمو مو سلمتك بيد الله، بس خليني افهمك شيء، ترى دره مو هي تكبر، بيها شغلات تكبر، يعني مثلا بالمتوسطه كبر شف رجلها، بالاعداديه كبر خشمها، بالكليه كبر حنتها، بحيث العميد مال الكليه قام يصرح الى ابو ياسين. عمو ترى انت تبالغ، بنت عمك بعد شابه. يا شابه عمو الله يخليك يا شابه، هاي عمرها متوزع على جسمها، يعني شوف رجلها عمرها 13 سنه، حنتها عمرها 14، وخشمها صار عمره 15 سنه واندعم ومات. عمو انت ايش رايد بالبنيه غير الستر؟ بنت عمك ما وصل باب البيت. اي طبعا عمو، طبعا ما تطلع، وين تروح؟ هي كلها تكرهها، دائما نيكوتين عمو، دائما نيكوتين. عمو صورتها بالفيسبوك احلام بدون مكياج وتسمع صباح اللامي، اكو بنيه تسمع صباح اللامي الله يخليك. عمو كانت راح تخزينا قدام العالم. عمو وياك للسرقيان وخيالي والباته مالتي بس ما ترهم والله. عمو لك بس اسمها كافي دره. وياك للسرقي اني وعطري وسترتي الليل، بس والله العظيم ما ترهم عمو. دره شنو اذا تحط لها اف تصير دفره. عمو كافي خزيتنا قدام العالم. وياك للسرقي اني وطرمة بيتنا والدربونه قدامك، بس عمو مره قارت علي اعطيتها جداره بناتيه ورديه حلوه، ردتها تجرب، قلت لها تفضلي، تقول لي ما اقدر اغير صدري. شو تدخن هي؟ سومر عمو، تدخن سومر. عمو هاي كل الامور بيدك عمو، انت تغيرها وبدربك عد نفض القميص هذا مالتك عمو. عمو زين عوف هاي، وياك للسرقان عمو عندها ثوين ولادي، تدز الرساله الاثنين تقول لي جمعه مباركه، شو ادز لها نعيما؟ عمو عمو والله العظيم مللتني من هاي كل ساعه قلت لها عمو وعمو، شنو هالاسلوب هذا؟ عمو الرجال كل ما يكبر يوحد اسلوبه، بعدين انا هاي شمرتي عمو عمو. لا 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 عمو حشاك شنو السالفه؟ كافي خزيتنا عمو. وياك للسرقان يا عمو، زين خليني اسولف لك هاي بس اسمعني، العالم تبكي وتلطم عليه الرجال بعد حتى ليش ما جايه، وهي تدور مشاكل تصيح، اليوم الشر راكب راسي، اليوم الشر راكب راسي، وهيك تسوي. من الاخير اقول لك ابن اخوي انت متعقب بيها متعقب بيها. لو تنقلب الدنيا ما اتزوجها، خوش لو تنقلب الدنيا ما اتزوجها، وانتم اللقامه جايين تتعشون سمعوا، انا عمي بومه والخلف ما مات، جاب بنته مو بومه، لا البومه هي ما طير حوب، ولا تنقلب الدنيا ما اتزوجها، لو اعرف احسب المطره وماي البحر كم قطره ما اتزوجها، خوش؟ الله بالخير. لك تمشي ليه تسكت لازم تقطع دره بنت عمي على راسك.